توصف قضية طلاق الأميرة هيا بنت الحسين ابنة الملك الأردني الراحل البالغة من العمر 47 سنة من الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم حاكم إمارة دبي رئيس وزراء الإمارات العربية المتحدة بأنها أكبر قضية طلاق في التاريخ القانوني البريطاني، إذ شملت تسوية بأكثر من 500 مليون جنيه استرليني بين حاكم دبي الملياردير وزوجته المنفصلة عنه. ومنحت المحكمة العليا في بريطانيا الأميرة هيا بنت الحسين الثلاثاء المنصرم تسوية مالية بمبلغ قدره 251.5 مليون جنيه استرليني. والأميرة هي الأصغر سنا بين 6 زوجات للشيخ محمد بن راشد آل مكتوم صاحب سباقات الخيل البارز. ويوفر الحكم للأميرة هيا مبالغ لتغطية النفقات المتعلقة بعقارين تبلغ قيمتهما ملايين الجنيهات، أحدهما يقع بجوار قصر كيستينغتون في لندن، أما الآخر والذي يعد مقر إقامة الأمير الرئيسي فيقع في منطقة إيغام في ساري. وهناك أيضا مبالغ تغطي ميزانية أمنية كبيرة، بالإضافة إلى الإجازات والرواتب وتكاليف الإقامة لكل من الممرضة والمربية ومصاريف المركبات المدرعة للعائلة، وتكلفة رعاية الخيول والحيوانات الأليفة المختلفة. ووفرت التسوية أيضا مدفوعات مضمونة بقيمة 5.6 مليون جنيه استرليني سنويا لكل من طفلي هيا، وهما ابنتها التي تبلغ من العمر 14 عاما وابنها البالغ 9 سنوات، ويبلغ مجموع ذلك 290 مليون جنيه استرليني. أماطت هذه المعركة القضائية الطويلة اللثام على العالم المغلق الذي تعيش فيه عادة العائلات المالكة في الشرق الأوسط. وكانت الأميرة هي قد هربت من دبي إلى بريطانيا مع أطفالها في عام 2019 قائلة إنها تخشى على حياتها بعد أن اكتشفت أن الشيخ محمد البالغ من العمر 72 عاما قد سبق له أن اختطف 2 من بناته الأخريات، وهما الشيخة لطيفة والشيخة شمسة، وأعادهما إلى دبي رغما عنهما. وقد نفى الشيخ محمد عمليات الاختطاف على الرغم من حكم المحكمة العليا لعام 2020 الذي قال إنها كانت على الأرجح صحيحة. وكان الشيخ قد نشر قصيدة بعنوان عشت ومت يقال أنها توجه تهديدا للأميرة بعد أن اكتشف أنها كانت على علاقة مع حارسها الشخصي الضابط السابق في الجيش البريطاني. واستمرت الأميرة هي في تلقي التهديدات بعد انتقالها إلى بريطانيا عبر رسائل تقول يمكننا الوصول إليك في أي مكان. وقد أنفقت منذ ذلك الحين مبالغ طائلة على الأمن خوفا من اختطاف أطفالها وإعادتهم إلى دبي. وقضت المحكمة العليا هذا العام بأن الشيخ محمد اخترق بشكل غير قانوني الهواتف المحمولة للأميرة هيا وحراسها الشخصيين وفريقها القانوني. وحدث الاختراق باستخدام برنامج التجسس بيجاسوس الذي يستهدف الهواتف والذي تنتجه شركة NSO الإسرائيلية. وقال الشيخ محمد إنه لم يكن في حوزته أي مواد مخترقة ولم تجري أي مراقبة بموافقته الصريحة أو الضمنية. ومع ذلك وجد رئيس قسم الأسرة في المحكمة العليا في المملكة المتحدة عكس ذلك. وقرر القاضي في حكم الطلاق أنه بالنظر إلى الأحكام السابقة فإن الأميرة وطفليها معرضون للخطر بشكل خاص، وقال إنهم بحاجة إلى نظام أمان محكم جدا لضمان استمرار سلامتهم في بريطانيا، مضيفا أن التهديد الرئيسي الذي واجهوه لم يكن من مصادر خارجية بل من والدهم، وهو رجل يتمتع بثقل دولة بكاملها. وقال القاضي هناك خطر واضح ودائم على هؤلاء الأطفال يكاد يكون من المؤكد أن يستمر حتى يحصلوا على استقلالهم. وأضاف قائلا عن الأميرة هيا
سيبقى هناك خطر واضح ومستمر على الأميرة هيا لما تبقى من حياتها، سواء كان ذلك من الشيخ محمد أو من مجرد الإرهاب العادي والتهديدات الأخرى. وتم إبلاغ المحكمة بتقييم أمني وصف المخاطر على الأميرة هيا وأطفالها بأنها خطيرة، وقرر القاضي بعد ذلك منح أموال لتغطية تكاليف تشغيل المركبات المدرعة لنقل الأسرة ضمن التسوية. وقال قاضي المحكمة العليا إنه بذل قصارى جهده للتوصل إلى نتيجة معقولة بالنظر إلى الثروة الاستثنائية والمستوى المعيشي الرائع الذي تمتع به هؤلاء الأطفال أثناء الزواج. وقال إن ذلك أخرج القضية عن المألوف كليا. وأصر محامو الأميرة هيا على أنها لم تقدم أي مطالبات بشأن احتياجاتها في المستقبل، لكنها تعرضت لانتقادات خلال جلسات المحكمة بسبب إنفاقها الباذخ، إذ أن ابنها البالغ من العمر 9 سنوات فقط على سبيل المثال حصل على 3 سيارات باهظة الثمن لأنه اعتاد على تقديم سيارات كهدايا. وقال القاضي إن هذا انتقاد مشروع، ويتضمن الحكم أدلة قدمتها الأميرة هيا على أنها تعرضت للابتزاز من قبل أفراد أمنها بسبب علاقة غرامية بينها وبين أحدهم. وقالت إنها دفعت عدة مبالغ ل4 من هؤلاء الموظفين، بعضها كان من حسابات مصرفية لأطفالها، وأنها في مسعى لتحويل ذلك باعت مجوهرات بقيمة تزيد على 1,000,000 جنيه استرليني، ومنذ ذلك الحين اضطرت لبيع المزيد. وقال الشيخ محمد إن الموروثات التي منحت لزوجته السابقة سترسل إليها، وشملت هذه أحذية بالية قدمتها لها الراقصتان المشهورتان عالميا دان مارغوت فونتين ورودولف نورييف. وأضاف أيضا أنه أزال القصيدة المنسوبة إليه على الإنترنت والتي اعتبرتها الأميرة تهديدا لحياتها، وقال إنه لا ينوي إلحاق الأذى بالأميرة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.